السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد، يا رب تكونوا بألف خير. في فيديو اللي قبل ده نفذنا مع بعض الشنطة وقلنا ان هي تنفع للكبار والصغار، للأطفال يعني. وينفع ان احنا نزينها بأي حاجة. أنا هنفذ نفس الشنطة للبنات عشان خاطر العيد بإذن الله، وهنزينها برسمة الخروف، أو هنعمل خروف صغير كده عشان نزين بيه الشنطة بطريقة سهلة جدا. هنشوف خطواتها مع بعض دلوقتي. كمان الخروف اللي هنعمله ينفع ان انت تعمليه كوستر، وينفع ان انت تعمليه ميدالية وتزيني بيه ملابس الاطفال او الشنط. هنبتدي على طول نشوف الخطوات، وقبل ما نبدأ ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو عجبكم، ولو اول مرة بتتابعيني ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. وبالنسبة للشنطة طريقتها بسيطة جدا وسهلة، اللي شاف معايا الفيديو عارف ان هي ما خدتش معانا اي وقت. هتلاقوا طريقتها في صندوق الوصف عشان لو حبيتوا تنفذوها. عشان نشتغل الخروف هنحتاج للونين من الخيط، اللون الابيض ولون بيج او اوف وايت او بني على حسب الخيط المتوفر عندك. انا هشتغل بخيط اليزا ديفا بلس، وهشتغل معاه بابره مقاس 3 ملم. وهنحتاج كمان الخرز ده اللي هو الخشب، هنحتاج 4. لو مش متوفر عندك مفيش مشكله، لو متوفر يبقى نحتاج منه 4. وكمان هنحتاج 2 خرز اسود علشان نعمل عين الخروف، وحاجة بسيطة من اللون الاسود عشان نعمل بيه بق الخروف. وطبعا لو مش متوفر عندك الخرز ممكن تنفذي عين الخروف بالخيط الاسود. هنشتغل جوه دايرة سحرية. هرتفع بسلسلتين، وهنشتغل بغرزة العمود بلفة. هاخد لفة على الابرة وهعدي من الدايرة، وهنسحب الخيط معايا 3 حلقات. هسحب الخيط من حلقتين وبعدين من حلقتين، وهكرر غرزة العمود بلفة جوه الدايرة. هنشتغل جوه الدايرة 14 عمود بلفة. اشتغلت 14 عمود جوه الدايرة السحرية، ودلوقتي هنسحب خيط البداية طرف الخيط كده عشان نقفل الدايرة كويس. وهنقفل بمنزلقة في اول عمود اشتغلناه. سلاسل الارتفاع مش هنحسبها معانا حاجة، اول عمود هو اللي هنقفل فيه بمنزلقة. نعد الغرز قبل ما نقفل بمنزلقة عشان نتأكد انهم 14. السطر التاني هنرتفع بسلسلة واحدة، وهنشتغل كده في اول مكان اللي هو اول عمود قفلنا فيه بمنزلقة، وهنشتغل غرزة عمود بلفة. وفي نفس المكان هشتغل كمان غرزة عمود بلفة. يبقى كده عملنا تزايد في اول غرزة، والغرزة اللي بعدها برضو هشتغل عمودين تزايد في نفس الغرزة، وهكمل لاخر السطر. في كل غرزة من ال14 هنشتغل عمودين بلفة، وفي نهاية السطر هيكون معانا 28 غرزة عمود. وصلت لاخر السطر وهنقفل بمنزلقة في اول غرزة عمود. طبعا احنا قلنا احنا هنشتغل خروف بس صغير كده علشان نزين بيه، لكن لو هتعملي اكبر هترتفع بسلسلة وهتشتغلي التزايد بالطريقة العادية. يعني احنا كنا عاملين في السطر ده عمودين في كل غرزة، السطر اللي بعده غرزة منفردة وتزايد لاخر السطر، والسطر اللي بعد ده غرزتين، كل غرزة لوحدها غرز منفردة، وفي التالتة تزايد. فانا هكتفي كده بالجزء ده. فهاجي هنا عند اخر غرزة من غرزة العمود بلفة كده، هشتغل تاني الغرزة معاكم عشان نغير اللون. كده اخر غرزة هسحب الخيط من حلقتين بس، ومش هكمل كده بنفس اللون. هاخد اللون الجديد كده وهقفل بيه الغرزة الاخيرة.
وبعدين هقفل باللون ده بمنزلقة في اول غرزة. هرتفع بسلسلة. خلاص انا ما عدتش عايزة اللون ده، خلاص هقصه واثبت الطرفين مع بعض. هنقص الطرف ده وهربط كده الطرفين مع بعض. وهبتدي اشتغل باللون الابيض. السطر اللي احنا هنشتغله دلوقتي على حسب عدد السطور اللي انتي اشتغلتيها، يعني اشتغل عدد من السطور وفي اخر سطر هتشتغلي السطر ده. يعني لو حابه ان انتي تعمليه كوستر كبير او مفرش هتشتغلي بطريقه التزايد العاديه، وهتيجي في السطر الاخير ده وهتشتغلي بنفس الطريقه. هرتفع كده بسلسلتين، هاخد لفه على الابره وهعدي كده في نفس المكان اللي ارتفعنا منه، هشتغل غرزه عمود بلفه. واحد في نفس المكان، 2 3 4 5. عملت كده 5 غرز عمود بلفة في نفس الغرزة. 1 2 3 4 5. لو انتي بتشتغلي بخيط رفيع ممكن ال5 أعمدة تخليهم 6. ديت الحلقة اللي احنا في اخر عمود هنسيبها كده، وهروح لأول غرزة عمود كده وهعدي من تحت حلقتين السلسلة وهسحب الخيط كده واسحبه من الحلقة ديت كده بالشكل ده. وبعدين هعمل سلسلتين وهاخد لفة على الإبرة وهسيب غرزة وهروح للي بعدها كده وهعدي وهشتغل 5 أعمدة في نفس الغرزة كده. 2 3. عملت 5 أعمدة بنفس الطريقة. هسيب الحلقة ديت واروح لأول عمود وهسحب الحلقة دي من هنا كده، هعديها من هنا وبعدين اشتغل سلسلتين معايا بالشكل ده. وهكمل كده بنفس الطريقة، هسيب غرزة واللي بعدها اشتغل 5 أعمدة. وصلت لاخر السطر، عملت اخر غرزة وارتفعت بسلسلتين وفاضل معايا اخر غرزة في السطر مش هنشتغل فيها حاجة، وهروح لاول غرزة اشتغلتها في الوسط كده، هنا المكان اللي كنا قافلين بيه ال5 أعمدة. اعدي كده بالإبرة وهسحب الخيط وهعمل منزلقة. طريقتها سهلة جدا وبسيطة زي ما احنا شايفين. خلاص هنقص الخيط ده كمان وهنسحب طرف الخيط بإبرة التنظيف، هنداري الخيوط الزيادة تحت الغرز. هنعمل ودن الخروف باللون البيج كده. عقدة البداية 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6، وبعدين هرتفع بسلسلة على ظهر السلسلة كده، وفي أول غرزة من ال6 هشتغل غرزة حشو، واللي بعدها غرزة حشو، وفي الغرزة اللي بعدها هاخد لفة على الإبرة وهشتغل غرزة نص عمود، واللي بعدها غرزة نص عمود، وفي السلسلة رقم 5 هشتغل غرزة عمود بلفة. في آخر سلسلة اللي هي سلسلة رقم 6 هنشتغل 5 أعمدة.
يبقى عملنا 5 أعمدة في آخر غرزة من ال6. هناخد خيط البداية ده معانا بعد ما عملنا ال5 أعمدة كده في نفس الغرزة، 1 2 3 4 5. غرزة العمود اللي هنا هشتغل كده قصادها غرزة عمود، اللي هي الغرزة اللي كانت قبل ال5 أعمدة. لفة على الإبرة، غرزة النص عمود، هنعمل غرزة نص عمود، لفة على الإبرة وغرزة النص عمود التانية غرزة نص عمود. وبعدين آخر غرزتين كنا ابتدينا بغرزتين حشو، بآخر غرزتين من الجنب ده غرزتين حشو كده. 1 2. خيط البداية كده ثبتناه، هنقطع خيط البداية وده كده شكل ودن الخروف كده. هنقطع طرف الخيط ده، هنسيب طرف بس صغير منه كده، وهتكون معانا بالشكل ده كده. هنعمل واحدة كمان بنفس الطريقة. عملت كده الودنين، ودلوقتي هنعمل رجل للخروف. طبعا هي مش رجل، يعني هي عبارة عن عدد من السلاسل. هنعمل كده عقدة البداية ونشتغل عدد من السلاسل. اشتغلت 30 سلسلة وخلاص هقص الخيط. هنجيب الخرز الخشب وهنعديها كده من طرف السلسلة من الخيط ده، وهنعمل عقدة بحيث ان الخرزة ما تطلعش من الخيط او من السلاسل. والناحية التانية من السلسلة برضو هنعديها كده من الخرزة ونعمل العقدة لنفس اللي عملناها في الجنب التاني. وهنعمل سلسلة تانية 30 سلسلة برضو كده، وهنعدي منها الخرزتين بنفس الطريقة. ودلوقتي هنجمع الأجزاء مع بعضها. هنجيب أول ودن كده، طبعا هنثبت بإبرة التنظيف. هقفل الأول الودن كده غرزة الحشو، أول غرزة مع آخر غرزة من الجنب التاني كده، وهقفلهم الاتنين مع بعض عشان تكون ملمومة معايا بالشكل ده. وهاجي هنا هحطها في الجنب ده كده، وهعد من بعدها 4 غرز، 1 2 3 4. بعد الغرزة رقم 4 هحط الودن التانية وهثبتها كده. هثبت الودن في آخر سطر بس من الخلف كده لآخر سطر اللي هو باللون البيج. هعدي الإبرة كده وهثبت الودن. ثبت الودنين بالشكل ده، وزي ما قلنا ما بينهم 4 غرز، واي خيوط زيادة كده دارتها تحت الغرز من الخلف بالشكل ده. وهنركب العيون. وزي ما قلنا لو مش متوفر عندك خرز ممكن تعمليها بالخيط باللون الاسود. هنركبها كده، ده اول سطر اشتغلناه، وده تاني السطر هنركبها كده ما بين السطر الاول والسطر التاني. ممكن تلزقيها وممكن تخيطيها. انا هخيطها بالابرة والخيط اللي هي ابرة الخياطة العادية.
ركبت العيون بالشكل ده. دلوقتي هنعمل بق الخروف. هنعمله طبعا بق صغنن عشان هو اصلا صغنون، فهنعدي كده بالابره في المنتصف برضو كده، وهسحب الخيط وهعديه على طول، يعني غرزه واحده، وهعدي الخيط كده. هنعمله بق صغنن زي ما احنا شايفين كده بالشكل ده. انا معايا الخيط سميك، لكن لو انت بتعملي خيط ديفا او اي خيط رفيع عدي بالخيط مرتين 3 كده، لكن انا هعدي بس مره واحده عشان الخيط معايا خيط سميك، خيط صوف، فعشان يبقى البق كده صغنن وماشي مع شكل الخروف. وهنقص الخيط وهثبته تحت الغرز. دلوقتي هنركب الرجلين. طريقه تركيبهم سهله جدا. هاجي برضو كده في المنتصف والغرزه اللي في النص كده، وهعدي من السلسلتين اللي قبلها، هعدي الخرزه كده. طبعا ممكن تعديها من قبل ما تركبي الخرزه فيه، وتركبيها برضو دلوقتي عادي. يعني لو حبيتي ان انت تركبيها قبل ما تركبي الخرزه ركبيها. وهنعمل عقده صغيره كده، هنربط كده الناحيتين مع بعض. والتانية هنعديها برضو كده زي ما قلنا، هنسيب بس غرزة واحدة سلسلتين اللي بعدها، وهعدي الخرزة كده، وهنعمل برضو عقدة صغيرة. وبكده نكون خلصنا خروفنا الجميل الصغنن. شكله جميل جدا وسهل وبسيط. ممكن نركب فيه حلقة ميدالية كده من فوق ويبقى ميدالية وصغنن وشكله جميل جدا. وكمان ينفع في توزيعات العيد للأطفال هيفرحوا بيه. زي ما احنا شفنا طريقته سهلة وبسيطة، وزي ما قلنا احنا هنزين بيه شنطتنا الجميلة الصغننة ديت اللي نفذناه في الفيديو اللي قبل ده. هنثبته كده بالشكل ده في الوسط كده. تقدري تخيطيه في الشنطة او تلزقيه بلزق الشمع زي ما تحبي. اي طريقة تفضليها ثبتيه بيها. وبكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. اتمنى تكونوا استفدتوا من الشرح ويكون الفيديو عجبكم، وما تنسوش اللايك، ولو اول مرة بتتابعيني ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.